لو ما شفت القسم اللي فات من سايكو باس ارجع شوفه وكمل جرعة العظمة. في القسم السابق من حكاية كوغامي وآكاني تعرفنا على نظام السايماتيك اللي بيقيس درجة ولون الناس علشان يحاسبهم، وعرفنا قد ايه ان ده نظام غير عادل بالمرة، وعلشان كده ظهرت الشخصية السايكوباتية ماكيشيما املا في القضاء على هذا النظام الفاسد. شفنا برضو طريقته الوحشية في تنفيذ خططه، وبعدها اكتشفنا حقيقة النظام المرعبة. ده طلع مجموعة من عقول البشر اللي النظام ما بيقدرش يحكم عليهم. وتوقفنا أخيرا عند اشتباك مكتب الأمن العام مع ماكيشيما، فيا ترى هل هيقدر يحقق رغبته في تغيير النظام؟ هل آكاني وكوغامي هيعرفوا يتغلبوا عليه رغم اتفاقهم معاه إن النظام فاسد؟ ده اللي هنعرفه النهارده يا أعزائي. انزل اخبط لايك كيرلي جمدان ودعونا نرى ما الذي جرى. ماكيشيما قال له مالكش الحق تتريق على وحدتي، وانت سبت المكان الوحيد اللي بتنتمي ليه علشان توصل لبعد ابعد من اللي النظام حبسك فيه. كوغامي حس ان افكاره اتعرت، هجم عليه لكنه صده بقوه. واحد بيحارب بقوه والتاني بثقه، واحد حول وحدته لسلاح والتاني حولها لثوره. ماكيشيما رد الهجوم ووقعه، ثبت ايده وقال له انت ما بتتعلمش من غلطتك ابدا، والايد اللي مش بتتعلم بسرعه لازم تتقطع. لسه هيقطع له بالسكينه لقعد سكينته بسرعه صده وقام زقه بعيد وذبح صدره. ماكيشيما وقع مش مصدق ان السحر اتقلب عليه، جري بسرعه عليه وهو لسه واقف ثابت، محدش عارف ايه اللي بيدور في دماغه. لكن فجاه بتترمي عليهم قنبله كهربائيه توقفهم، ولكن الهدف هرب. آكاني ظهرت ثبتته بالدومينيتور لغايه ما استسلم وبدلت مع الاسلحه. اديته الدومينيتور وقالت له ان نظام الامن مفتوح، لو لقيته شل حركته، وانا هاخد مسدسك لو لقيتك عملت غير كده هضرب عليك انت. استغرب انها بقت بالقوه دي، كلامها ونظرتها كل حاجه اتغيرت فيها للاقوى. الاتنين ابتدوا المطارده ومشي ورا اثر الدم. كل ده وهو كان بيفكر هي ليه بتطيع قانون مش قادر يحكم على مجرم ولا حتى يحمي الناس. يتمنى عصر لا فيه منفذين ولا نظام اهلي يحكمهم، لانه في النهايه ماكيشيما مش بيحارب لاجل الفراغ. هو عنده حق ولكن هتفضل طريقته غلط. وقفوا هما الاتنين قدام عربيه ماكيشيما كان مستخبي فيها، لقاهم وقعوا في المكان اللي عايزه فرجع عليهم بسرعه لكنهم بعدوا. كوغامي كان هيضرب عليه لكن ما شافوش وآكاني اتشعلقت في العربيه. كان عايز يهرب لحياته، لكن دي الليله الاخيره اللي هتحدد مصيره. هو نفسه لما شافها استغرب من اصرارها. آكاني ضربت على العربيه وقعتها في المحاصيل، طلع وراها كان عايز يموتها لانها بوظت اخر فرصه لهروبه. حط رجله على دماغها وبالمسدس بتاعها كان هيضرب عليها نار، لكنها ضربت الطلقه الاخيره فيه فسابها وهرب. كوغامي وصل اخدها المكان امن وحط طلقات في المسدس لانه محدش هيموته غيره. وهو بيهرب كان بيقول لنفسه ان العالم كله وحيد وفاضي من جوه، الناس ما بقوش محتاجين لبعض، كل واحد فيهم ليه بديل، سهل يترمي سهل يتنسي. زهق من العالم وكرهه، وفي نفس الوقت حس ان دي نهايته. ما تمناش ان حد يقتله غير كوغامي لانه اكتر واحد شبهه. وقع واستسلم اخيرا، حس باخر نسمه هوا كانها بتعلن حريته اللي حارب علشانها. حس ان كوغامي لقاه وواقف وراه. قال له بعد ما تقتلني هتلاقي حد زيي يحسسك بمدى قبح العالم. قال له ما تمناش ابدا اني الاقي زيك. رفع المسدس واداله طلقه موته. دي كانت نهايه قصه شخص خرج عن النص، خرج عن مسار النظام علشان يطالب بحريه اختفت من القاموس. آكاني سمعت الطلقه حست ان العداله كده اتحققت، ولكن الطريقه حولته لكائن قاتل ومجرم. اللحظه دي هتغيرها للابد. ممكن المدينه بعدها تبقى اهدى، بس حتى الامان اللي هتشوفه في المدينه هيبقى لسه معمول من خوف الناس. بتقول لنفسها لو ده العدل انا لازم اغيره او هضيع جواه. بعدها رجعت للنظام، عرفها ان معاييرها في نظرهم قلت بسبب فشل القبض على ماكيشيما، وخطتهم اللي جايه ان مصيرهم يظهروا نفسهم للعالم علشان يكونوا مدينه كل مدني فيها قابل بحكمهم بعد ما يدركوا شكل النظام الحقيقي. آكاني نفسها كانت فاهمه ان المجتمع الحالي مستحيل يصمد من غيرهم. كانت محترمه القانون رغم انها شايفاهم جماعه اشرار حاكمين عليهم، هتضطر انها تحميهم رغم انهم ما يستحقوش الحمايه. لكن هيجي واحد يكتشف الحقيقه ويبقى عنده الشجاعه يفصل عنهم الطاقه ويلاقوا نظام بديل واضح. مستحيل تسمح لهم يكملوا معاهم المستقبل، ولكن للاسف ده الواقع اللي لازم تقبله حاليا. النظام نفسه حاول يغيرها، بس هي اللي بدات تغيره وتغير العالم معاه. وبعد شهرين بنشوف المنفذ جينوزا بيزور قبر ماساواكا. ايوه زي ما سمعت كده، المنفذ جينوزا مشي على نفس مسار ابوه. بعد ما عرض طريقه حياته انتهى بيه الطريق وبقى منفذ زي ابوه. معامل جريمته وصل لحد كبير وما كانش ينفع يسيب شغله اللي بيربطهم ببعض ويفكروا بيه، وهم
وهم راجعين بيحكوا عن اختفاء كوغامي. هرب واختفى كأنه كلب قطع الطوق بتاعه وراح لمكان مناسب ليه. الذئب بيدور على حريته برا القفص، ونفس يوم تعيين أكاني تعاد من تاني، ولكن الظروف والأدوار والناس كل حاجة مختلفة. المفتشة أكاني خدت مكان جينوزا واقفة في مسرح الجريمة، وبعدها وصلت المفتشة ميكا الجديدة اللي هتساعدها. وزي ما حصل قبل كده وصلت عربية المنفذين، قالت لها ان الاشخاص دول بشر زينا لكنهم بيتعاملوا مع الجرائم بمعايير حكم مختلفة. تصرفاتهم هتبقى ابعد من انك تفهميها، ينفع تثقي فيهم لكن لو استخفيتي بيهم وبقدراتهم هتندمي ندم شديد. بعد سنة ونص من موت ماكيشيما واختفاء كوغامي، أكاني أخذت منصب مفتشة أولى للفريق الأول. خبرتها كبرت جدا بعد ما فهمت الحقيقة وكشفت سر النظام، لكن الحياة لا تخلو من الاكتشافات والمفاجآت. ففي السنة الجديدة النظام طور علاج جديد اسمه لاكوز، وده علاج لكل اللي لونهم بيغمقوا والسايكوباس بتاعهم بيعلى من التعب النفسي والاضطراب العقلي. كان بيتوزع في الشوارع ببلاش، حتى الهولوجرام بيوزع. للتوضيح يعني الهولو يعني صورة ثلاثية الأبعاد بالليزر، تقدر تستخدم بيه أي شكل في أي وقت. فجأة في هولو منهم بينعزل وشكله بيتغير، بيكون مربوط في قنابل مظبوطة على وقت معين، لكن في حد داس على التشغيل. في الثانية القنبلة انفجرت والدنيا خربت، وده كان تالت تفجير يحصل في نفس الأسبوع. بعد كل تفجير كان بيطلع واحد مقنع يقول للناس انهم بيتخدعوا من النظام. مكتب الأمن اتحرك بسرعة. كرم بعد ما راجعت المسح الضوئي في الشارع اكتشفت ان في شخص درجته غمقت فجأة قبل انفجار القنبلة بثانية. عملت مسح لصورته مع صورة الشخص المقنع ولقيوا ان ده هو المجرم. اسمه كيتازاوا، بيشتغل في تفجير المباني القديمة، يعني بدون شك هو المجرم لانه خبير في صناعة المتفجرات. اديتهم اخر مكان الكاميرات شافته فيه وهي شركة هدم المباني. وصل المفتشين مع المنفذين، لقيوا الموضوع خطر زيادة فاستعانوا بالفريق الثاني. أكاني قالت لجينوزا يروح مع المفتشة شيموتسكي ميكا، وهي هتاخد المنفذين الجداد معاها توغاني وهيناكاوا. كانت مستغربة اشمعنى التفجير ده اللي المسح الضوئي اظهر فيه ان السايكوباس بتاعه عالي. التفجيرات اللي فاتت ما قدروش يكتشفوه، وده غريب لان درجة اللون بتغمق لما الشخص يفكر في ارتكاب عمل ارهابي. مستحيل يكون بيجهز قنبلة ودرجة لونه صافية، اكيد في سر ورا كده. المفتشة اوياناجي من الفريق الثاني قالت لأكاني انهم مش هيفضلوا يتفرجوا كتير ويستنوا باقي التفجيرات تحصل. اديتهم امر لفريقها بالهجوم. الفريق دخل المبنى وابتدى يدور عليه، في حين ان أكاني واقفة تقنعها انهم يستنوا هو اللي يطلع. لو فكرنا بذكاء مفيش ولا ضحية من التفجيرات. المجرم كان واخد باله انه ما يأذيش حد، وده معناه ان الهدف من تفجيراته كان انه يرفع مستوى التوتر في المنطقة علشان مكتب الامن يطلع يطارد. فالاحتمال الاقرب للحقيقة ان هدفه هو احنا، وغالبا كده هو نصب لنا كمين جوه، فأمر رجالتك يطلعوا فورا. وبالفعل اللي قالته كان هو اللي حاصل بالظبط. القنبله انفجرت وواحد من المنفذين مات. بعدها طلعت عربيه تحميل شغاله آليا حد بيحركها علشان تنفجر فيهم. من حسن الحظ انفجرت بعيد وهم ملهيين، وقع عليهم روبوت من فوق بدا يهاجمهم. المجرم طلع بعربيه معاه رهينه مكتفها بمتفجرات، حتى الآليين كان زرع فيهم قنابل، لكن فجرته بسرعه قبل ما تحصل كارثه اكبر. بعدها اتحركوا وراه. المفتشه الشيسي من الفريق الثاني راحت ورا المجرم، لقيت انه ساب الرهينه في الحديقه وهرب. اديت الكل علم باللي بيحصل. كاران استخدمت الكاميرا وجابت وش البنت، بحثت عنها لقيت انها مش حقيقيه. مفيش شخص في المدينه متسجل بالشكل ده، بمعنى تاني انها هولوجرام، وبرضه ده فخ جديد. كان قالت لهم ان كيتازاوا من اوائل المتفوقين في دراسته وشغله، لكن شغله ودراسته كل مكان يروحه بيترفض فيه، وده لان درجته بتغمق بسرعه، ولان المجتمع رفضه بسبب النظام، فبيحاول ينتقم من مكتب الامن العام. وياناجي ادت امر لتشيسي تقبض على الرهينه وتفك القنبله. اما أكاني ضيقت الطريق على المجرم فعمل حادثه بالعربيه، رفعت عليه الدومينيتور معامل الجريمه 302. وضع التنفيذ الازاله القاتله. بس قبل ما تضرب قلع الجاكيت تهديد انه يفجر نفسه وسطهم، لكن بعيد كانت في شراره وبيتولع في البنزين اللي نزل من العربيه. جريت بسرعه حمت الناس من الانفجار والمجرم هرب. جري وراه كلهم. أكاني مش راضيه تضربه، بتحاول تخليه يسلم نفسه بهدوء قبل ما يموت. عندها امل فيه لان درجته نزلت 299، وطالما تحت ال 300 يبقى الحكم هيكون شلل مؤقت. اما المتذمره شيموتسكي معارضه طريقه تفكيرها، ده اللي واجب معاه موته. مش قادره تفهم ان السايماتيك بيقيس العقول ولكن عمره ما فهم قلب الانسان. أكاني فضلت تقرب منه، لسه مصممه تشوف الناس بشر مش ارقام. قال لها انتوا بتحاكمونا احنا، لكن مين يحاكمكم انتوا والنظام الظالم؟ سميتونا مجرمين علشان النظام حكم علينا نعيش العيشه دي. بتختاروا اللي
بتنفعكم بس والباقيين بتموتوهم. قالت له ان المجتمع محتاجه هو والقنابل اللي بيصنعها، ولكن في شغله بس. رغبتك في تعديل الافكار الغلط في المجتمع صح، ولكن لازم تعيش بعفة، لازم تعيش علشان تفيد اللي حواليك مش تضرهم. كيتازاوا اقتنع بكلامها وقرر يستسلم، فرمى القنبلة، وهي كان لازم تطبق العدالة فاستخدمت عليه حكم الشلل. بنروح للمفتشة شيسي والمنفذ اللي معاها. الهولو ظهر قدامهم، اخذ منها الدومينيتور وطعنها بمخدر. فجأة بيظهر تهديد جديد، شخص اسمه كيريتو كاموي، ده واحد من اغرب الاشرار اللي هنشوفهم بعدين. المنفذ رفع عليه الدومينيتور ولكن ولا كأنه شايفه، أصدرجت المفتشة بس والمجرم هوا قدامه. كاموي رفع ايد شيسي بالدومينيتور، فجر المنفذ، بعدها ساب علامة بالدم على الحيط WC. الفريق اكتشف الحادثة، دخلوا الحديقة، نقلوا جثة المنفذ، وجينوزا استنتج ان شيسي هي اللي ضربته. بعدها اخذت الدومينيتور بتاعه واختفت. رجعوا المكتب، لقيوا شيموتسكي كاتبة تقرير عن كل غلطة أكاني عملتها في القبض على كيتازاما. ولما جينوزا قال لها ان أكاني بتتصرف صح، قالت له اسكت انت يا كلب الصيد، انت كمان اتكتب عنك تقرير لانك مش عارف مكانتك كويس. كونيزيكا كسفتها، اهمادي بقى، جينوزا كان مفتش ورئيس الفريق الاول، كل رأي بيقوله جاي من خبرة سنين طويلة. كان وزعت عليهم أوامر جديدة، خلت هيناكاوا يرجع تحليل الهولو اللي اختفى من الحديقة، والباقيين فك شفرة WC، وهي راحت تستجوب كيتازاوا، عايزة تعرف منه ازاي لونه كان صافي وقت صناعة المتفجرات. قال لها ان اللي كان بيساعده على كده هو كاموي، الشخص اللي انقذه من فترة طويلة من ايديهم، هو اللي خلى لونه نقي. ما لقيوش فايدة معاه لانه كل مرة يقول نفس الكلام. راحت قابلت اوياناجي، كانت متأكدة ان اللي بيحكي عنه شريك خيالي، بسبب اعمال التفجير عقله اتجنن. طالما مسح السايماتيك ما اظهرش حد في المكان، يبقى هو صادق والمجرم غلطان. مفيش اي شخص في المدينة النظام مش قادر يشوفه ويحلل هويته، ودي كانت اخطر حاجة في النظام، انه وهم الكل بانه كامل، ماشيين ورا كلمته معميين لان ارقامه وبياناته صح. بعدها راحت اوضة التمرين، لقت توجاني بيتدرب، عرفت منه انه كان دكتور نفساني قبل ما يبقى منفذ. قال لها انت اديتي مهمة بحث الهولو لهيناكاوا لان شغله الاساسي هو صنع الهولو، حركة ذكية منك. كمان عندك حق تشكي ان الشخص الخافي موجود، انا كمان متأكد من كده، بس صعب جدا حد يخدع مسح السايماتيك او الآليين. لكن الاكيد ان شخصية كيتازاوا ما تقدرش تعمل كل ده لوحدها، في حد بيسحب الخيوط من فوق وبيحركه. فجأة لقيوا هيناكاوا جاي جري عليهم عشان اكتشف حاجة خطيرة. راحوا المكتب كرام بسرعة، لقيوا ان الهولو متشكل باحتراف، ولانه مش قانوني حد يستخدم هولو بشكل انسان عايش. كرام بحثت لغاية ما عرفت ان التشكيل اتعمل على شكل بنت ميتة في حادثة طيارة من 15 سنة. الهولو اتعمل بعد ما توقع شكلها هيكون ايه في الوقت الحالي. رنت عليها اوياناجي، قالت لها ان كيتازاوا معامل جريمته قل لدرجة انه مبقاش هدف لتنفيذ الحكم. راحوا لهناك بسرعة، فقام ضحك على غبائهم، انتوا لسه مش مصدقين ان ده حقيقي، كاموي زارني وخلى درجة لوني نقية. لكن لما دوروا في سجل الزوار ما لقيوش حد زاره غير الدكتور النفسي من وكالة المكتب، ولان درجته تحت ال100 كان لازم يسيبوه لان القانون بيقول كده. بعتوا المنشأة طبية، اخر امل هيكشف اذا كان ينفع يرجع للمجتمع. كان يروح بيتها تكمل باقي التحقيق مع نفسها. الهولو الخاص بيها حذرها ان التدخين هيضر صحتها. راح يفتح الشباك، لقى هناك علامة WC. اللي كمل المصيبة، شيموتسكي رنت قالت لها ان كيتازاوا هرب بعد ما هاجم اوياناجي والمنفذين بسكينة. قدروا يحددوا الموقع بتاعه، لكن المكان هناك مقفول ومسح السايماتيك اظهر ان مفيش حد دخل لهناك. كاران بلغتهم ان الكاميرا جابت كيتازاوا بيدخل من فتحة سلك. كان توقعت كده من الاول، هو ما يعرفش المكان كويس ولا معاه ادوات ولا اسلحة، فاكيد الشخص اللي قال عليه بيدي ارشادات يهرب ازاي وفين. لكن السر هيفضل في ازاي المسح مش شايف الشخص ده. دخلوا وراه خط المجاري تحت الارض، اول ما شافهم كان مجهز قنابل كتير، فجر واحدة منهم. لو ما رجعتوش هكمل تفجير. كاموي تعب كتير علشان ينقذني، لازم اهرب واروح معاه. توجان يرفع عليه الدومينيتور، معامل الجريمة 350، التنفيذ الازالة القاتلة. كيتازاوا قال لهم ارجوكم عرفوني درجة لوني دلوقتي. اكاني فهمت ان WC اختصار لوات كالر، او بمعنى تاني ما اللون. التنفيذ جه من بعيد، اوياناجي ضربت عليه فجرته. كاموي كان مستنيه علشان يهربوا، فسمع الطلقه حزن. كنت اقدر انقذه واخلي لونه نقي من تاني. كان يا غبيه، كنت متوقع انك هتفهمي معنى الرساله.
في مكان بعيد عن الكل كاموي كان حابس المفتشة تشيسي، رابط الدومينيتور في ايدها مثبته عليها علشان اي لحظة غدر تضرب نفسها. اول ما فاقت صرخت بأعلى صوت، والصدمة الاكبر انها لقت عينيها محطوطة في جهاز بعيد. قرب منها قال لها ما تقلقيش، خوفك هينتهي قريب ودرجة لونك هتبقى صافية، هحررك من النظام وهرجعك لنفسك القديمة. اعتبري ده اعتذار عن احتياجي لعينك. الغريب ان بعد كلامه معاها درجتها بقت 80 بعد ما تعدت ال 150. وعرف على نفسه انه عايز يثبت ان النظام اللي بيقيس البشر ممكن يبقى اعمى، وانه هدفه يخلي العالم كله نقي لدرجة انهم يبقوا مخفيين عن النظام زيه. بنروح لياكاني، عرفتهم بان حد كتب رسالة WC في اوضتها. تشيموتسكي قالت لها شكلك اتجننتي، محدش هيقدر يدخل اوضتك، الكاميرات والمسح ما اظهرش حد غيرك. فكرت انها هي اللي كتبت كده علشان تثبت نظريتها بان في شريك حقيقي لكيتازاما. محدش كان مصدقها غير توغاني. ركبوا العربية وادت امر ان عيلتها تنتقل لمكان امن. دخلوا منطقة الانعزال اللي اتحبس فيها سايجا بعد ما بلغ عن نفسه لما ساعد كوغامي. تشيموتسكي اول ما شافته هربت، خافت ان معامل الجريمة يترفع عندها بسببه. كاني دخلت حكت له عن الشخص المجهول وما كانتش تعرف حد امين غيره، او اصلا محدش هيقدر يفيدها غيره. عرفته انها اكتشفت معنى الرسالة اللي المجرم قالها قبل ما يموت. الرسالة محدش يقدر يكتبها غير لو كان خفي، لان مسح السايماتيك مش شايفه. الشخص اخطر حاجة فيه انه مش موجود على النظام اصلا. قال لها ان لحد دلوقتي في اللي بتقوليه مفيش دليل واضح ان الشخص الخفي ده موجود اساسا، لكن برضه ما نقدرش نستبعد وجوده، وده اسمه دليل الشيطان، موجود ولكن محدش شايفه. طلبت منه يساعدها في التحقيق لغاية ما يتأكدوا من الحقيقة. بنروح لأوياناجي، قعدت مع جينوزا صديق الطفولة، شرحت له قد ايه هي بتحس بذنب في كل مرة تموت حد بالدومينيتور، ولما طلعت لقت رسالة استغاثة من زميلتها تشيسي. في الوقت ده أكاني كانت عند الرئيسة بتسألها هو فعلا في أشخاص النظام مش قادر يشوفهم. لقيتها حورت في الإجابة، فقالت لها خليكي ورا الستارة لغاية ما اكتشف أكتر عنكم، أسراركم شكلها كده مش هتخلص. طيب يا أختي، عامة خدي بالك من توغاني، لأن المسح أظهر أعلى نسبة سايكوباس عنده، وبرغم كده حذفها علشان ما تعرفيش. بعدها بتطلع لفريقها، عرفتهم إنهم مش بيحاربوا شخص، هم بيحاربوا فكرة كاملة ولكنها مخفية. بيدق إنذار في المكتب بإن فندق ديبا شهد توتر كبير، كل اللي موجودين درجة لونهم بقت غامقة. في الفندق كان مسؤول سياسي اسمه ماسودا بيقول خطاب لمجموعة كبيرة، بسبب كلامه السايكوباس عند الكل علي. دخلت تشيموتسكي علشان تقبض عليه لأن النظام حكم بإنه لازم يتعالج فورا. في حين آخر كانت أوياناجي في المكان اللي تشيسي قالت عليه، خلت المنفذين يستنوها برا ودخلت لوحدها. تسرع هتندم عليه بعدين. في المكان جوه كان في راجل كبير في السن بيتخانق مع موظف، قال له ان العلاج اللي بيقدمه ملوش لازمه. فضل خانق الواد وكان هيطلع روحه. أوياناجي رفعت عليه الدومينيتور، لقت معامل الجريمه 32. نعم يا عينيا، عايز يموت الواد ودرجته كده. لقيت كلب آلي هجم عليها، الراجل داس على زرار قفل المكان كله. بنرجع لماسودا اللي فضل يصرخ ويقول لهم هاتولي كاموي، هو الوحيد اللي قادر يرجع لوني نقي. والراجل الكبير كان شغال ضرب في أوياناجي وهو بيقول انه عايز الكل يبقى كويس، عايز يبقى منقذ زي كاموي. الراجل كان معاه كلب آلي متجهز بأسلحة كتير ومتدرب انه يطيع الأوامر، وغالبا كده هو من صنع كاموي. قال لهم ان العلاج اللي النظام بيفرضه عليهم هيخليهم مع الوقت يخسروا احساسهم بالحياة. تماثيل ماشية ما بتحسش. انا هحرركم من توتركم وغضبكم زي ما كاموي بيعمل. كسر الكاميرات وخلى الكل يخاف، وصل لقرار ان المبنى كله درجته بقت غامقة. الراجل اجبر كل اللي موجودين يخلعوا هدومهم، وفجأة واحد منهم هجم عليه، ضرب وعرفهم ان طاعتهم للنظام هتكون سبب في موتهم. سحق راس الشاب تحته من غير ذرة شفقة ولا ندم. عايز الكل يشوف ويحس، نبضات قلبهم ترجع تشتغل بدل ما هم تعاموا زي النظام. في المكتب أكاني كانت مع ماسودا بتستجوبه، مين اللي ساعدك علشان تنقي درجة لونك وايه اللي خلاها تعلى فجأة، ومين هو كاموي اللي طلبته. قال لها مين كاموي؟ انا معرفش حد بالاسم ده. نعم يا اخويا، امال كنت بتصيح باسمه ليه؟ بنرجع لأوياناجي، صحيت لقت نفسها متكتفة وفي واحد مثبتها بجهاز دبابيس. اعتذر منها لان دي اوامر الراجل المجنون والا هيموته. يا نهار ابيض، ده طلع مجنون فعلا. فضل يضرب فيهم علشان يخليهم يحسوا بالالم النفسي والجسدي. بره المنشأة وصلت تشيموتسكي، محدش منهم كان فاهم ايه اللي بيحصل جوه، لكن مستوى توتر المكان بيعلى مع كل ثانية. المجنون جوه كان فاهم كلمة انقاذ غلط خالص، مسك الناس نزل فيهم طحن. قال ايه؟ عشان يرجعهم بني ادمين من جديد.
الواد اللي حارس اوياناجي فكها ومسكت السلاح ضربت على الكلب واخدت الدومينيتور، لكن معامل الجريمه تحت ال80 كانت هتتجنن. ازاي بعد كل اللي عمله السلاح يرفض يموته؟ في المكتب بحثوا عن كل الاجهزه اللي مسعود استخدمها الاشهر اللي فاتت، لقيوا ان اخر جهاز اتواصل معاه موجود في منشاه الرعايه النفسيه اللي اصلا اوياناجي محبوسه فيها، يعني كاموي اللي بيدوروا عليه هناك. وقتها كان المجرم ماسك اوياناجي وشوح بعيد، لقى اتصال من زمايلها بره فمسك المايك قال لهم: يا اصحاب المكتب الاغبياء، بتستخدموا القوه على ناس عايزه تحس بالحياه، حطيتونا تحت المراقبه وحولتوا حريتنا لاتهام. العداله اللي ما تخافش على الانسانيه في المجتمع ما تستاهلش الطاعه. المشكله مش فينا، المشكله فيكم وفي حكمكم. العلاج اللي بتدوه للناس بيسبب مرض احتشاء الدماغ، يعني هدوء العقل لغايه ما الانسان يموت من الهدوء، وهو نفسه كان هيموت بسبب كده، لكن كاموي انقذه في الوقت المناسب. فجاه حضر الفريق الثالث للتدخل السريع باوامر من الرئيسه شيموتسكي. كل اللي فكرت فيه ان الرئيسه بتكرهها، بتحاول تبعدها عن اي قضيه ممكن ترفع مكانتها. الفريق ابتدى العمليه، واحد منهم هكر نظام الامن فصل الكهرباء عن المنشاه علشان يقدر يفتح الابواب. اوياناجي فائت مسكت ازاز من الارض بهدلت بيه وشه ولسه تضرب عليه بالدومينيتور، الباب اتفتح وبدل ما يضربوا على المجرم ضربوا عليها فجروها. وده كان سلاح جديد النظام اصدره القوات التدخل السريع. الناس ابتدت تخرج بسرعه، خوفهم خلى لونهم غامق ودرجتهم اعلى من المجرمين. الفريق الثالث نزل فيهم تفجير كانهم بلالين، الضحايا تحولوا مجرمين بالنسبه لهم بسبب الخوف. اكاني وصلت لكن متاخر، صرخت باعلى صوت على حياه الابرياء اللي ضاعت. جوه المنشاه ظهر كاموي، شكر المجرم انه ساعده في الخطه، قال له يلا جهزت طريق هروبنا لكن افراد الامن فجروه. دخلت اكاني لقيت نفس الرساله موجوده، فهمت انه بيسال كل واحد فيهم ايه لونهم. المعنى اللي يقصده كان خطير واعمق من كل اللي الناس شايفاه، هو يقصد ايه درجه ولون النظام اللي بيحكمنا. بنشوف هنا تشيسي تقريبا عجبها الوضع، اقتنعت بمبدأ كاموي، واللي بيعرف الحقيقة ما بيرجعش الشخص اللي كانه. وصل المخبأ عرفها خبر موت اوياناجي زميلتها، لا وكمان جاب الدومينيتور بتاعها. ما حسيتش بذرة حزن عليها، ما فيش اي حاجة بقت تفرق معاها غير تحقيق هدف واحد، وهو ان النظام نفسه لازم يتحاكم. في المنشأة المفتشين لسه بيستوعبوا صدمة اللي حصل، ووسط كل ده توغاني عمل حاجة غريبة، بعد عن اكاني، رفع عليها الدومينيتور وفحص معامل الجريمة بتاعها، لأنه برغم اللي شافته واللي مروا بيه لونها لسه صافي ودرجته 26 بس. راحت لسايجا، حتى تاني كان بيقول عليها مش بشرية طبيعية، لأن برغم كل اللي بيحصل معاها وبتشوفه في شغلها إلا إنها ما انتكستش ولا انهارت ولا حتى درجتها عليت. طلبت منه يساعدها في مكتب الأمن مع كاران في أوضة التحليل، كمان يحقق مع ماسودا لأنه الوحيد اللي هيفهم مؤامراته حتى لو ما اعترفش. أما هي فهتروح بنفسها للمكان اللي شكوا إن كاموي موجود فيه، ولأن مفيش مسح ضوئي شافوا لحد دلوقتي يشبهه بماكيشيما، لكن دي حالة جديدة، ثغرة مختلفة هتخرج عيب جديد في النظام. بنروح للرئيسة اللي كانت بتتناقش مع باقي أعضاء النظام، شايفة إن الوضع مش مستاهل إنهم يتدخلوا، يكفي إنهم يجمعوا كل المفتشين في حل القضية، والمنفذين اللي مفتشينهم ماتوا يضموهم لدعم الفريق الأول. وإذا كان على شكوك أكاني، فالطريق اللي هي ماشية فيها يظهر لهم هم الحقيقة قبل ما تظهر لها، على الأقل هي هيقدروا يسيطروا عليها. فجأة شخصيتها اتبدلت لتوما، قالوا له ان اللوم في كل اللي بيحصل ده يرجع عليه، لكن ازاي وايه اللي عمله في الماضي، وهل هو يعرف كاموي ولا لا؟ هنكتشف ده بعدين. الفريق الأول والثالث وصلوا ميناء صنع وتجريب الآلات العسكرية، المسؤول عرفهم على كل جزء في المكان، أي حد بيدخل أو يخرج بيبقى عندهم علم بيه، يعني مفيش حد غير الموظفين والآليين. منفذين الفريق الثالث لما لقوا إن المكان أمان انسحبوا وسابوا الشغل كله على أكاني وفريقها، في حين إنها لسه مش مقتنعة، حاسة إن في حاجة غلط هتحصل. فضلت تدور وتبص للمسح في كل مكان، ولكن إيه لازمته؟ إيه لازمته قدام إنسان خافي النظام أصلا مش شايفه؟ فضلوا يدوروا على أي دليل، لقيوا نهاية مسدودة. توغاني لقى ان مش منطقي وجود حيط في المكان ده، اول ما حط ايده لقى ان ده هولو، حيط مخبي حاجه مش عايز الكاميرا تشوفه. في الوقت ده شيموتسكي كانت عند الرئيسه بتشتكي من اكاني ومن طريقتها الغلط في التحقيقات، تفكير مشوه بسبب انها مهووسه بالضمير الحي. ده طبعا غير تساهلها في المعامله مع المنفذين، مش عامله حساب ان دول مجرمين ممكن يتقلبوا عليهم في اي وقت. طلبت منها تدي تصريح انها تتعالج وتعدل سلوكها كمفتشه. اكاني وتوغاني لقيوا مكان تحت الارض، لقيوا فيه مخزن صغير،
واجهزه كتير متحنط جواها اعضاء بشريه. يا نهار ابيض. بنروح لسايجا اللي حضر كل الفيديوهات اللي مسوده قال فيها خطاباته علشان يحلل شخصيته. اكتشف انه شخص بارع في الحته دي وعارف يلعب في عقول الناس كويس بكلامه، بس ده كان زمان، وده لان اخر 3 خطبات الطريقه اختلفت كانه شخص تاني بيحاول يقلد الشخص الحقيقي. في الميناء واحد من المنفذين من كتر الزهق فتح لعبه لسه نازله حالا اسمها الفرخه الشقيه. اول ما شغلها لقى هدف قدامه وبدا يضرب عليه. في نفس الوقت واحد من الآليين اشتغل لوحده وبدا ضرب نار. ظهر طعم جديد في اللعبه، الموظفين دخلوا للآلي اللي اتجنن. اول ما المنفذ بدا يضرب الآلي ضرب نار على الموظفين فارتكهم. كان يوتوغاني مش بيدوروا على مجرم، هم بقوا بيحاربوا الفكره اللي بيسيبها وراه، وفعلا لقيوا علامه WC موجوده. سايجا قال للراجل انت مبعوث، عمليه القبض عليك كانت مقصوده علشان تدي المكتب معلومات وتغويهم للمينا، انت ساعدت في نصب فخ الاعضاء المكتب. الآلي اتجنن وموت كل موظف شافه قدامه وفجر المكان. اللعبه انتشرت بسرعه البرق، مئات من الناس بدات تلعب، ومع كل مره يحصل تشغيل من اللاعبين الآليين بيشتغلوا لوحدهم واي هدف قدامهم بيضربوا عليه يموتوه. كاموي ظهر اخيرا، كل اللي همه انه يكشف عمل النظام ويكسره. الآلات خرجت عن السيطره وبدات تهاجم الكل، ما بقاش في حل غير انهم يدمروهم بالدومينيتور. كاران فهمت اللي بيحصل بعد تحليل الوضع، المسؤول عن تحريك الآلات وتشغيلها هم ناس عاديه. حد اخترق نظام وزاره الدفاع وربط تشغيل الآلات بلعبه فيديو حديثه، استخدم برنامج حول فيه اللي بيحصل على الطبيعه لهولو افتراضي. كاني مش قادره تفهم غير ان كاموي عايز المدنيين يقتلوا وهم ما عندهمش نيه قتل. فالسؤال هنا، الفئه دي لونها ايه؟ وليه لسه لونهم نقي وهم بيقتلوا فيهم؟ اللعبه اترفعت على مواقع كتير علشان كده كل ما كران تحذفها بيرجعوها بسهوله، ولان نظام الامن معقد وخاص بالخادم السحابي فصعب تعطلهم. كاني فضلت تفكر في كاموي. في الاول سرق كل دومينيتور متاح له وحلله، اكيد عرف ثغراته، لكن ايه الهدف من اللي بيحصل؟ فجاه فهمت السر، هو كان عايز يوقع كل المنفذين علشان ياخد اسلحتهم. بسرعه بعت التحذير للكل. في الوقت ده كان في منفذ بيطارد آلي لوحده، بعد ما فجره جه حد ما كانش متوقعه ورفع عليه الدومينيتور. معامل الجريمه 330، التنفيذ ازاله قاتله. ضربت على رجله فارتكتها له. تشيسي كانت واقفه مبسوطه انها بقت نسخه من كاموي. لا حاجه لكلاب الصيد في عالم جديد صنعه كاموي. قال لها ان العقل الصافي ده هو اللي اتولدت بيه، وانها دلوقتي بقت حرة من كل القيود. احنا هنسعى لتغيير العالم اللي العدل فيه بيتقاس مش بيتفهم. اعتذر انه اخد عينها علشان مسح الدومينيتور يتعرف عليه كانها هي ويقدر يستخدمه براحته. بنروح لشيموتسكي. دخلت اوضه توغاني لقيته جامع كل المعلومات عن اكاني، لا ده كمان كان بيقيس درجة لونها ومعامل جريمتها كل يوم. في الميناء كاموي والآليين خلصوا على كل مفتشين ومنفذين الفريق الثالث. سلاح العدالة بقوا آخر ضحاياها. كاران لقت ان في 2 دومينيتور متشغلين باسم تشيسي، بعتت موقعهم لأكاني. سايجا دخل لكاران اداها حل الكارثة، اختراق برنامج اللعبة وإزالة الهولو باستخدام قانون حماية المستهلك من رفع السايكوباس. ما كانش في حل غير ان كل اللاعبين يشوفوا اللي حصل على الطبيعة. أكاني جريت على الموقع، لقيت في واحد واقف في وشها، وقبل ما يضرب نار جه المنفذ سوجو بعد طلقت عنها. حصروهم 2، وبسبب امان الآليين في تصنيعهم كان ممنوع يضربوا على بعض نار، فما قدروش يضربوا عليهم. استغلوا الوقت وفجروهم. باقي المنفذين وصلوا، ولان سوجو كان شغال في المينا زمان قال لها انه يقدر يوقفهم من اوضه التحكم. وهم بيجروا وقف توغاني قاس درجتها لقاها 26. حتى في وضع زي ده لسه درجتها صافيه. كان لفتت نظر كل الآليين، دخلت وقفت في النص، كلهم يتجمعوا حواليها، لكن ولا واحد كان ينفع يضرب نار خوفا من انهم يضربوا على بعض. وقبل ما تتأذي رفعوها. هكروا آلي نزل فيهم كلهم ضرب لغايه ما المكان كله انفجر. كاران اديته موقع فيه 5 دومينيتور لسه شغالين. غالبا كده كاموي هناك لانهم على سفينه فاكيد هيهربوا. كاني اخدت سلاح من آلي لان الدومينيتور طالما مش شايفه فمالوش لازمه قدامه. بعد ما كاران وقفت اللعبه فجاه كل الروبوتات في المدينه اتجننت. اللعبه لسه ما خلصتش. هاجمت الناس والمنفذين. كاران بسرعه داست على زرار اعلان الحقيقه، الهولو اتشال من اللعبه. كل اللاعبين شافوا هم عملوا ايه. كانت صدمه لكل اللي شافوا. بعض المعارك ما بتخلصش بانتصار، بتخلص بفهم مرعب. ومع وقف اللعبه نهائي الروبوتات كمان وقفت. كاني اخذت الاسلحه بسرعه على الموقع، لقيت اخيرا مصدر شكوكها قدام عينيها، كاموي وتشيسي. شخص مرعب برغم هدوءه المسح مش شايفه اصلا. مجرم النظام بيجي عنده يتعمي. هو كمان فحص درجتها لقاها صافيه ونقيه زي ما توقع. قال لها لما الحكم يظهر اتمنى تشوفي بعينيكي. ما كانتش فاهمه حكم ايه وعلى مين بالظبط.
شغل المركب علشان يهرب. جه توغاني خد منها السلاح يموته فشافت فيه كوغامي، لكنها مش هتسمح لنفس الغلط يتكرر مرتين. وقفت في وشه ومنعته. اثبات القوة الحقيقية انك تفضل انسان رغم صراعك، وده كان مبدأها، لان قوتها في ضميرها اللي لسه صاحي. القضية لسه ما خلصتش، خصوصا انهم لقيوا في المخبأ كمية اعضاء بشرية ملهاش عدد. اكاني فضلت تراجع مع نفسها عملية كاموي. اولا كان عايز يعرف اذا كان ينفع يمسك الدومينيتور وهو مش متسجل. ثانيا اذا كان الدومينيتور مسموح له يضرب المفتشين. ثالثا هاجم اعضاء المكتب علشان ياخد اسلحتهم يديها لشركائه، لان ده شخص ما يقدرش يحقق هدفه لوحده. لكن ايه هدفه من ده كله؟ عايز يوجه على مين كل الاسلحة اللي سرقها. تخيلت كوغامي بيكلمها يقول لها انه مختلف عن ماكيشيما. اللي حصل ده بسبب خدعة كبيرة استغلت كل عيوب النظام، وانها لسه واقفة بين عالم كامل ونظام ناقص. رجعت للواقع. توغاني عرفها انهم محتاجين يحللوا جسده ويعرفوا ليه السايماتيك مش قادر يشوفه. ده الحل الوحيد علشان يعرفوا لونه. بنروح لسايجا. اكتشف هو وكاراني ان كاموي بيزرع اعضاء، ولكن لمين؟ ده غير نمط شبكية العين اللي توزع على عدسات كتير، وكل ده علشان كل شخص يستخدم الدومينيتور يتعرف عليه من خلال الشبكية على انه المفتشة تشيسي، لان نمط الشبكية كان من عينيها. وطالما النظام شايف ان اللي متوجه عليه سايكوباس وعالي ما عندوش مانع يضربه، ولا النظام عنده نية يوقفه طالما بينفذ القانون، حتى لو على ايد مجرم اتس اوكي. بنروح لاكاني. جات لها رسالة ان الاليين اللي اتجننوا كسروا المستشفى اللي جدتها فيها. راحت هناك بسرعة لقت الدنيا دمار، لكن جدتها سليمة. اول ما شافتها فرحت، قالت لها وقت انشغالك جاية تطمني عليا؟ انت دايما بتقدري حياة الناس، خليكي متأكدة ان كل شخص في العالم مستحق يعيش. اول ما سمعت كده قامت جري على الرئيسة، اديتها تقرير بكل اللي حصل في المينا. دي كمان انفجرت فيها. النظام مليان عيوب، خايفين تاخدوا قرار علشان محدش يعرف اسراركم، مش قادرين تحكموا على مجرم واحنا متقيدين بسبب قوانينكم الفاشلة. قالت لها بسيطة قوي، طالما مش قادرين نحكم عليه اقتليه. اللي يفكر خارج النظام بيتكتب اسمه تحت خانة الخطر فلازم يموت. كان بايدك تعملي كده لكنك منعتي توغاني في اخر لحظة. ردت بانها هتحافظ على حياته لغاية ما تكتشف السر وراه ويتحاكم بالقانون. دي انسانة مدركة ان العدالة رقم، التفكير خطر، والحقيقة هتفضل مكلفة. على جانب اخر توغاني عرف ان شيموتسكي دخلت اوضته واكتشفت اللي بيعمله، في حين انها كانت بتبحث عنه. اتعين منفذ من 18 سنة. كل المفتشين اللي اشتغلوا معاه السايكوباس بتاعهم علي واتحكم عليهم بالازالة القاتلة. بيتجمعوا في المكتب لقيوا ان مع الاعضاء في كمية كبيرة من الادوية. هيناكاوا عرفهم انها ادوية غير قانونية متركبة بايد بشرية. ده ما عندوش خبرة في زرع الاعضاء بس، لا ده خبرته اعلى في صنع العقاقير. كاموي مش بس عدو، هو هيفضل السؤال اللي النظام مش قادر يجاوب عليه. ولما كان لابس هولو صيدلي وقت حادثة موت اوياناجي ما جاش من فراغ. بعتوا بسرعة بيانات الهولو الكران، بحثت عنه لقت ان ده تصميم لطفل ميت من 15 سنة، وده كان شكل توقعي بعد ما يكبر، نفس هولو البنت اللي فاتت. كان برضه ميت في نفس حادثة الطيارة. دلوقتي تركيزهم هيتحول على كل الاطفال اللي ماتوا وقتها. طيارة كانت نقلة 185 طالب من المدرسة الابتدائية وقعت على جبل اتحطمت وكل اللي عليها مات، لكن كان في ناجي واحد بس، واللي هو طبعا كيريتو كاموي. السجل على بياناته كان مقفول، ممنوع حد يفتح اي معلومات عنه. الدكتور اللي عمل له عملية انقاذ اسمه ماسوراكي. اكاني ما كانش ينفع تفوت فرصة زي دي، فكان لازم تروح له. اديت امر لهيناكاوا يساعدها في صنع هولو تخيلي باشكال ال 185 طفل. في الوقت ده كان الدكتور ماسوراكي بيتواصل مع كاموي وباقي المجموعة انه هيسلمهم عدسات الشبكية علشان يقدروا يستخدموا الدومينيتور في الخطة اللي جاية. يا لهوي يا جدعان، ده طلع شريك معاه. دخلت اكاني علشان تاخده للتحقيق، فالراجل كان منشكح قوي. يلا بينا، عندي ليكم قصص كتير عن كاموي لازم تعرفوها. شيموتسكي رجعت المكتب، طلبت من هيناكاوا يدور معاهم على سجل العملية الجراحية والادوية اللي استخدموها على كاموي بعد الحادثة. اكتشفت ان وقتها كانوا بيستخدموا مشروع اسمه براءة الاختراع التكنولوجي، والمنظمة اللي كانت بتقوم بالمشروع هي عائلة توغاني. بعد ليلة كاملة من الشغل هيناكاوا خلص الشكل التوقعي لكل الطلاب، والكارثة اللي محدش متوقعها كانت هنا. الهولو كان من ضمنهم الدكتور النفسي للمكتب وواحد من عمال الميناء. كاموي كان جنبهم طول الوقت من غير ما يحسوا، عارف كل ثغرة في النظام وكل تحركاتهم كانت مدروسة.
شيموتسكي راحت وزارة الاقتصاد تدور على سجلات براءة الاختراع. دخلت أوضة المحفوظات لقت التكنولوجيا اللي استخدمتها عائلة توغاني في العمليات اللي اتنفذت على كاموي. زرع أعضاء 185 شخص في إنسان واحد. الدكتور حكى لسايجا إن ضحايا الطيارة أجسامهم اتقطعت لأشلاء اتركب منها الصالح في جسم طالب واحد. كاموي جوه 185 شخص وشخصية زائد 7 أدمغة. فرصة نجاح العملية كان زيرو، لكن العمليات الجراحية صدمت الكل بنجاحها. عاش كشخص الآلات مش شايفاه لأنه مزيج من جثث متجمعة. بعد ما الأجزاء اتكونت ما بقاش يعتبر كائن مستقل بذاته علشان المسح يقدر يتعرف عليه. سايجا تخيل إن كاموي نفسه بيحكي، قال إنه كان بيعمل جرايم عن قصد علشان حد يشوفه، علشان النظام يعترف بيه ككائن بشري. استشار دكاترة كتير علشان يرجعوه طبيعي، لكن لما عرفوا حقيقته كانوا بيهربوا. الكل اتخلى عنه علشان محدش يكلف نفسه في إنه يفكر يشك في النظام بسببه. الإجابة على كل أسئلته لقاها في فترة موسم الجحيم لما طلعت مجموعة نظمت نظام داعم للمدنيين علشان تحل محل السايماتيك. سموا نفسهم بانو بوتكون، اسم شكل معماري تصمم على انه سجن نظام بيراقب المدينة كلها من مكان واحد. يراقبوا افعال الناس والنشاط الاقتصادي علشان يمنعوا الجرائم قبل ما تحصل ويقودوا الناس لعيشة افضل. بدأوا ينشروا البانو بوتكون يراقبوا حركة المرور، لكنهم وقعوا بسبب السايماتيك اللي سموا نفسهم نظام العرافة، لانهم على دراية بكل كبيرة وصغيرة. المتحكمين في المدينة كلها كان لازم يتحركوا، لان لو المجتمع كله بقى نقي هيبقى ايه لازمتهم يعني. بعدها انتشرت مؤامرة وتوتر بين علاقات السياسيين. في الوقت ده كل حاجة كانت مسؤولة من وزارة الاقتصاد وقعت، طيارات اتحطمت وحوادث مرور ملهاش عدد. سموه موسم الجحيم بسبب عدد الضحايا. في الوقت ده عرف هو عايز يعمل ايه وايه اللي ناقصهم في المدينة. قدر يلاقي كل البيانات المحظورة وكسب مهارة في صنع الأدوية اللي تساعد الناس علشان لونهم يبقى نقي، انتقام للماضي من اللي حصل بسبب العرافة. في الوقت ده شيموتسكي اكتشفت نفس الحقيقة. السجلات زارها شخص اسمه شينجو، واحد من الهولو اللي صنعهم كاموي. يعني كاموي بنفسه دخل يدور على معلومات عن التوغاني علشان ينتقم منهم. بنرجع لأكاني، أدركت إن كاموي مش خارج النظام، هو الثغرة اللي جواه، شخص بيطارد العدالة الهاربة. بعد ما عرفوا إنه مهووس بزمايله اللي ماتوا في الطيارة، بقى يعمل هولو بشكل كل واحد فيهم يقتل حد معين من السياسيين كانتقام. جينوزا قال إن الأعضاء اللي لقوها في المخزن كانت لأشخاص حقيقيين، كل واحد فيهم عملاق في مجاله. الدكتور ماسوراكي وهو بيعالجهم موتهم واستبدل وشوشهم على أشخاص تانيين أجانب غير شرعيين كانوا مختفيين من موظفين المينا. شيموتسكي لقت إن كاموي كان بيدور على معلومات عن الأدوية اللي ترجع الناس أنقياء، أدوية غير مصرح بيها مع إنها مفيدة. كمان تكنولوجيا براءة الاختراع كانت قائمة على تجربة استخراج دماغ كائن حي وزرع وعي أدمغة تانية جواها وإرجاعها لنفس الكائن. والمسؤولة عن الاختراع كانت ميساكو أم توغاني. المعلومات عنها كانت سرية لأنها ميتة من 5 سنين. كمان لقت معلومات إن ولادة توغاني نفسها كانت عملية اختبار اتسمت AA. الحقيقة ظهرت لها، لكن محدش هيدفع الثمن غيرها. وعلشان تكسب ثقة وحب المديرة كتبت لها تقرير بكل اللي عرفته، وإن وجود توغاني خطر لأن والدته كانت عايزة تخلق تجربة صناعية. علشان كده أسوأ نتيجة سايكوباس اتسجلت كانت باسمه. كل اللي اشتغل معاه معامل جريمتهم اترفع واتحكم عليهم بالموت. كاموي هو زعيم ثورة الجريمة، هو وتوغاني متوصلين مع بعض باختبار AA. ولأن المفتشة أكاني موافقة على وجوده كانت رافضة موت أكتر من مجرم، فهي ما تستحقش مكانتها وطالبت الرئيسة إنها تطردها. اتهورت أكتر وراحت قدمت لها التقرير بنفسها. الرئيسة بعد ما قريته طبعا خافت، اللي يفهم الحقيقة المستخبية هيفضل خطر بالنسبة لهم. انت وقعت في فخ الاشخاص الغير صالحين للمجتمع لانك دورتي وكشفتي اسرار خطيره. AA كان تعريف خاص للناس عديمه الاعراض، اكبر سر في النظام. دلوقتي هعمل ايه مع مفتشه انحرفت عن التحقيقات وجمعت بيانات ما كانش ينفع تعرفها؟ شيموتسكي اترعبت منها. اخطر تهديد للنظام انسان لسه بيفكر. لقيت توغاني وراها. قال لي الرئيسه ايه رايك يا امي؟ تسيبيها لي وانا هقتلها بمعرفتي. يا نهارك اسود، امك ازاي يعني؟ اللي نكتشفه هنا انها هي الدكتورة المسؤولة عن براءة الاختراع. جر شيموتسكي ثبتها على المكتب، فضلت تصرخ وتترجى يسيبها وهي مش هتعرف حد. بس يقتلوها ليه؟ ما ممكن يعتبروها نموذج للمجتمع، يحكوا لها اسرار النظام ويشوفوا ايه ردة فعلها. وكل ده ليه؟ علشان يكونوا عارفين رد فعل الناس لما يكشفوا نفسهم للعالم. عرفتها حقيقة النظام اللي بيحافظ على مجتمعهم. البت من الخوف اتجننت، فضلت تسقف زي العبيطة. ايه الجمال والحلاوة دي يا ست الكل؟ نظامكم اتولد من الحكمة.
اتعلمت متأخر ان النظام اللي بتثق فيه ممكن يبلعها في لحظة، فطبل بدل ما تخسر حياتك. بعدها افتكرت حياة ابنها اللي كانوا بيدربوه على القتل في طفولته، لغاية ما صنعوا منه مثال صناعي المجرم عديم الأعراض. توغاني قال لها اللي اتكشف الليلة مش جريمة، دي طبيعة النظام نفسه، وبدل ما موتك هخليك تساعديني في تلوين أكاني للأسود. أنا مش هسكت غير لما أخليها مجرمة. بعدها بيروح للدكتور ماسوراكي في الحبس، في طار قديم لازم يخلص قبل ما يعترف بباقي الحقيقة. المحققين عرفوا الجريمة اللي حصلت، الدكتور اتقتل في زنزانته بديمينيتور والقاتل واقف يتفرج على إنجازاته وسطهم. لا وكمان جابها في كاموي، حد اخترق كاميرات الأمن وحط فيديو قديم بدل تسجيل الجريمة. بعدها طلع السطح قال لشيموتسكي إن هو اللي قتله، كانت مليانة غضب من ناحيته، بس دي نتيجة اللي يفهم الحقيقة لازم يستعد يخسر راحته للأبد. وبما انها قبلت حقيقة النظام يبقى لازم تقبل الواد ابن امه، ابن العرافة نفسها. طلب منها تعرفه المستشفى اللي جدة اكاني بتتعالج فيها، هيخليها تشيل عنه عناء قتل كاموي بطريقة اجبارية. في المكتب كونيزيكا لقت مسؤول البنية التحتية كويتشي عامل اكتر من 20 اجتماع في نفس الوقت، ولكن في اماكن مختلفة كأنه بيضلل على حاجة. بحثت عنه لقيت انه كان زميل كاموي في نفس المدرسة الابتدائية، لا ده كمان ملك الشركة اللي بتدعم الميناء اللي كاموي اخدها مخبأ ليه. لو كان فعلا متعاون معاه يبقى هو اللي عرفوا على اصحاب السلطه اللي كانوا السبب في حادثه الطياره، كان بسرعه ادت امر باعتقاله علشان يحققوا معاه. في الوقت ده كان كويتشي عامل اجتماع مع عدد كبير جدا من مسؤولين الدوله وكان معاهم كاموي. كانوا واهمهم انه هيقدر يزيل نظام العرافه علشان السلطه تبقى في ايدهم. اتقدم لهم الطبق الرئيسي، هديه ترحيبيه لكل واحد فيهم، لكن اول ما بيفتحوا الاطباق بيصرخوا لانها كانت اعضاء بشريه، تلميح بسيط للي تسببوا في زمان. كاموي ما حبش يموتهم من غير ما يفهمهم السبب. انتوا عملتوا خرس وعمي وقت موسم الجحيم، استغليتوا الضحايا علشان توصلوا لمناصبكم. مجموعة كاموي ظهرت، كل اللي في المكان معامل جريمته اترفع، والدومينيتور اللي جمعوا كاموي كان معاهم. نزلوا تفجير فيهم كأنهم حشرات مالهمش أي قيمة. وصل لكاران إشارة إن في 7 من الدومينيتور اتفعلوا باسم تشيسي، ادت المفتشين العنوان ولكن الأوان قد فات، لأنهم كانوا خلصين على أغلبهم ورشوا بنزين في القاعة كلها. كويتشي شكر كاموي لأنه عمل اللي هو ما قدرش يعمله، انتقام عادل لكل اللي مات بسببهم وبسبب النظام اللي الكل ماشي وراه معمي. كاموي طمنه وطلب منه يشاركوا في باقي العمليات لغاية ما ينتقموا من النظام نفسه. كويتشي رفض لأنه زيه زي الناس اللي ماتت هنا، قال له إن أكاني هي أكبر تهديد بيقابلهم، عرفوا إنهم مش هيقدروا يوقفوها أبدا، إنسانة زيها بتحافظ على لونها مهما حصل معاها، هي الوحيدة اللي تستاهل تشوف نهاية الحكم. شكروا على كل مساعدة قدمها ووعدوا إنه هيرجعوا تاني حتى لو اتقبض عليه. المجرم الحقيقي هو اللي كتب القانون مش اللي كسره يا صاحبي. بعد ما مشيوا كويتشي ولع في القاعة كلها ووقف يستنى مفتشين المكتب. وصلوا لقوا المكان نار، قال لهم ما تبصوليش كتير، بصوا لكل اللي جوه، شوفوا الجحيم المناسب ليهم ولجرايمهم. لقيوا ان حيوانات كتير بتتعذب في النار اتحرقوا وهم مالهمش ذنب، كان لازم تعتقلوا بعد الجريمة الفظيعة اللي عملها. لكنه اداها علبة اول ما فتحتها كانت هتتجنن، فضلت تصرخ وتقول له انت عملت ايه؟ شالوها عنه بالعافية. كونيزيكا فحصت اللي موجود في العلبة لقيت ان دي ودن جدتها. في أوضة التحقيق في المكتب سايجا كان بيستجوب كويتشي، قال له ان اكاني وقفت في طريقهم كتير فكان لازم تتأدب. ولما سألوا عن مكان كاموي قال له انه موجود في قلب المدينة. في الوقت ده كاموي هو وفريقه دخلوا خط انفاق لأوضة تحكم القطر. في المكتب عرفوا ان قلب المدينة هو خط الانفاق. كاران شافت في الكاميرات مجموعة مشتبه فيها، الاشخاص دول خسروا اهاليهم في موسم الجحيم. ايوه هي دي كانت وصلة الربط بينه وبين الفريق اللي جمعه. القطر اللي كاموي اقتحمه خرج عن السيطرة، لو معرفوش يوقفوه هيعمل حادثة مع قطر تاني. المسؤولين ادوا امر باخلاء ركاب الانفاق في المنطقة اللي متوجه ليها. كاموي وقف القطر في مكان الاخلاء وفجر مواسير الصرف الصحي تحت الارض، وبكده قدر يعزل نفسه في منطقة معينة بعيد عن باقي القطارات والمية، ولكن الهدف من انه يحبس نفسه بين نارين مع 500 راكب يعني. في الوقت ده كاموي كان مستغل خوف الناس اللي اتحبست، معامل جريمتهم اترفع، ضرب عليهم هو وفريقه وشلوا حركتهم. الرئيسة منعت اكاني من انها تتدخل في القضية، سابت فرصة لشيموتسكي اللي اتحركت وهي فرحانة ان عدوتها اتشالت من وشها اخيرا. بعتت للفريق الاول كل المعلومات اللي عرفتها عن كاموي وعن التجارب اللي عملتها عائلة توغاني عليه، في حين ان كاموي كان هدفه ابعد من كده بكتير، كان بيستخدم طلقات كتير من كذا جهاز، لان لما بيحصل كده بيكون في ضغط على مسار البيانات المستخدمة، فالنظام نفسه بيبعت رسائل تحذيرية، وبكده هو هيقدر يعرف الموقع اللي استخبى فيه السايماتيك طول السنين اللي فاتت. ولان العدل يجي من شخص يجرؤ يقف قدامه، اكاني راحت للرئيسة قالت لها بدل ما انت قاعدة فاضية هسلمك مهمة اغتيال كاموي.
قالت لها انها اكتشفت هدفه الحقيقي، هو كل مرة يسأل ايه اللون، كل مرة يقصد ايه لونكم انتم، لو النظام بيحاكم الافراد مين يحاكم النظام نفسه؟ عايزة تموتيه علشان يتحداكم، حياة الانسان اخر حاجة تهمكم، انتم ما بتكرهوش المجرمين، بتكرهوا اللي مش قادرين تحكموا عليهم. قالت لها كلامك ما عادش ليه لازمة، لاني امرت الفريق التالت يفجر المكان اللي حبس نفسه فيه. طب والناس الابرياء اللي في القطر ما بقوش يفرقوا، اكيد دلوقتي كلهم السايكوباس عندهم علي وبقوا مجرمين. يا كافرة، عايزة تموتي 500 انسان لانهم خايفين، وعلشان تخرسها خالص قالت لها انهم لقيوا جثة جدتها كانت متكتفة متعذبة، وطبعا مش محتاجة اقول مين اللي قتلها. خدعوها ان كاموي هو السبب علشان يجبروها تقتله ويقتلوا عصفورين بحجر. كان رجعت المكتب دماغها تنفجر، صرخت بأعلى صوت من حزنها. تخيلت كوجامي بيكلمها، فكرها بمبادئها، لازم تعرفي الحقيقة كاملة، بعدها خدي قرار، كل انسان يستحق فرصة تانية. راحت لكويتشي اخدت منه معلومات كتير ورقم كاموي، تواصلت معاه وعرفته انهم هيفجروا المكان اللي هو فيه. عملت معاه ديل، حرر الرهاين وانا هحقق لك امنيتك، بعت لك خريطة تحت الارض هتوصلك لهدفك. الرئيسة رنت عليها، بتعملي ايه يا بنت المجنونة؟ كاموي عايز يعرف ايه لونكم، هو انا هساعده في كده، انتم مجبرين تتقبلوا ده، ولانه طور الدومينيتور اللي معاه هيقدر يحكم على جماعة كاملة، بكده مش هيضطر يقيس كل واحد فيكم. ما بقتش اخد منك اوامر يا ميساكو توغاني. يا نهار ابيض، كده ولعت موت. اكاني عرفت الحقيقة كاملة، من الخوف منها ادت امر بوقفها عن مكانتها كمفتشة واعتقالها كمجرمة خارجة عن القانون، في حين ان كاموي كان عامل حسابه لكل حاجة. فتح منشأة بعيد، سحبت كل المية وبعدها حرر كل الرهائن. وقتها توغاني كان عارف كل اللي حاصل، انسحب من وسطهم وراح يدور على اكاني. اول ما لقاها قال لها بما انك عرفت الحقيقة وعرفتي كمان ان امي هي اللي صنعت الوحش كاموي، فمحدش ينفع يكفر عن ذنبها غيري. قالت له ما كفايه تمثيل بقى، ده على اساس ان التجارب اللي اتعملت عليه ما اتعملتش عليك انت كمان. امك كانت واحده من عديمي الاعراض والنظام خدها علشان تبقى واحده منهم، مجرمه جديده انضمت لنظام ناقص. انا قريت كل المعلومات عنك وعن ميساكو توغاني، ده غير انك كنت بتحاول تخلي لوني اسود زي باقي المفتشين اللي ماتوا بسببك. ظهر كاموي وراهم وقال لها انه ما يقدرش يعمل كده لانها مختلفه. رفع للدومينيتور درجته 780، اعلى درجه سايكوباس اتسجلت لدلوقتي. فلتموتي ايتها الروح الحالكة السواد. توغاني سحب سكينته، يا انا يا انت النهارده. اكاني سبحان من اداها القوه، سيطرت عليه وحطت الكلبش في ايده وثبتته في المواسير. افتكرت انها فشلت تحمي حياه ناس كتير ويمكن القانون كان ليه ايد في الموضوع، لكن ده ما يمنعش انها مجبره تحميه علشان مصلحه المجتمع. اخذت كاموي تعرفه الطريق، هو نفسه كان مستغرب انها بتساعده. قالت له انها عايزه تعرف لونه وتحكم عليه بطريقه قانونيه. رفضت تلجؤ لطرق بعيده تخلص منه بيها، عرفها ان ضميرها الصاحي هو السبب الوحيد اللي مخلي لونها دايما صافي. كان بيكلمها مش بصفته كاموي وبس، ده كان بيبدل بينه وبين اشخاص كتير صنع منهم هولو. العرافه مش هتسكت على اللي عايزين نعمله، مش هتسمح لنا ننهيها بسهوله. انا عشت كشخص ميت، اتعلقت بكلام ناس كتير زرعوا الامل جوايا، لكنهم كانوا مليانين بالعنف اللي مستخبي ورا علاج النظام. العرافة لازم تدفع الثمن، ثمن موت كل روح في موسم الجحيم. نظام مستخبي ورا غضب المجتمع علشان يحافظ على نقاوته، لكن الحقيقة اللي خايفين يعترفوا بيها ان العنف والشر كله مستخبي جواهم. واللي نفهمه ان كاموي ما بيطلبش فوضى على قد ما بيطلب تغيير وحكم عادل. وقبل ما يوصلوا لبوابة الاسرار كانت الرئيسة مستنياهم، عايزة تقتلهم قبل حتى ما باقي الاعضاء النظام ياخدوا قرار بالحكم عليهم. المهم سرها ما يتكشفش، انت بقيتي مطرودة من المكتب، امشي موتي في الشارع زي الكلبة وحصلي جدتك. كاني مصممة انها تعرف رأي باقي النظام. كمان كاموي سألها اذا كانت قادرة تحكم عليهم، بيتكلم على كل شخص اتزرع جوه جسمه وعقله من طلاب الحادثة، في حين ان توغاني عايز يفك نفسه بأي طريقة. انا هحمي امي من اي شر. افتكر انها كانت دايما جنبه، ويوم ما فكرت تنضم لنظام العرافة تموت وتسلم عقلها ليهم ما قدرش يستحمل قرارها. انت بتاعت انا وبس. قام قتلها هو بنفسه، لكن برضه هدفها اتحقق، اخدوا عقلها وضموها ليهم. ومن وقتها هو تحول لذئب بسايكوباس عاري ما بيهداش ابدا. مسك السكينه قطع صباعه علشان يقدر يروح لهم. الرئيسه جهزت الدومينيتور، السر هيموت معاكم النهارده. كاموي قال بصوت عالي علشان يسمع اعضاء النظام، لو معتبرين نفسكم ذوي السلطه والحكم المطلق يبقى لازم تحكموا علينا وعليكم.
الأعضاء اعتبروه تحدي، سمحوا له يحكم على ميساكو توغاني معامل الجريمة أكثر من 300. الحكم الإزالة القاتلة، ومن غير تردد ضرب عليها فجر دماغها. تستاهلي يا خنزيرة. نزلوا لأوضة الأسرار، عقل منهم ظهر معامل الجريمة عالي جدا، لون النظام اللي بيحكم أصعب من لون المجرمين، وبسبب الخوف من إنه يضرب عليهم وينهي حكمهم قالوا له إنهم قرروا يعترفوا بيهم وهيبدأوا يطوروا نظام جديد وهو الحكم الجماعي. كمان هيخلصوا من كل الصفات وطرق التفكير اللي مخليه ألوانهم غامقة لدرجة إن بعض العقول فيهم اتحللت من كتر الشر اللي جواهم، وبكده النظام هيرجع مثالي. وبعد ما عملية التنقية تمت الدومينيتور بيحدث الحكم، درجة سايكوباس النظام بقت 0. أبيض يا ورد. أكاني رفعت عليه السلاح، خدت اللي انت عايزه جيدوري يا حلو. بنروح لتوغاني اللي حرر نفسه، رن على شيموتسكي علشان تيجي تساعده. وصل لأوضة الأسرار لقى مميتة عقل وجسم، المرة دي موت أبدي. بنرجع لكاموي، فبعد ما النظام أخيرا اعترف بيه معامل الجريمة أكثر من 400. الحكم الإزالة القاتلة. كان مبسوط إنه أخيرا عرف لونه هو وباقي كل الأشخاص اللي اتزرعوا جواه. حذرها من النظام، مش معنى إنهم وفوا بوعدهم مرة يبقى هيفضلوا أبرياء للأبد. طول الوقت مع التحديثات عقول كتيرة هتبقى سودا، محتاجين فحص دايم علشان يكونوا حكم عادل. توغاني وصل، عايز يطلعهم بره لانهم دنسوا عارين العقول الشريفة. جاتك داهية تاخدك زي ما خدت امك. كاموي رمى اكاني على جنب، الاتنين رفعوا على بعض الاسلحة، ضربوا في نفس الثانية. كاموي انفجر وحيلتها للاسف لسه عايش، هرب بعيد قبل ما يتحكم عليه. النظام قال لاكاني انهم هيحلوا المشاكل اللي اتناقشوا فيها، ولكن الحكم الجماعي صعب يتنفذ حاليا على كل المجتمع، ولغاية ما اليوم ده يجي هي ملزمة انها تحافظ عليهم وتحميهم. شيموتسكي لقت توغاني وعمل جريمته وصل لل 900 الجاحد، مش قادرة تسامح نفسها انها مشيت وراه، لكن قبل ما تضرب عليه نزف لغاية ما مات. وعدت نفسها انها تنسى كل الماضي وتبدأ حياة جديدة لانها بتحب النظام وواثقة فيه. كاني رجعت للمفتشين سألتهم عن لونها، لكن كالعادة نقية زي الكريستال. وبعد فترة رجعت الأمور طبيعية زي الأول، والنظام رجع الرئيسة ولكن بعقل شخص مختلف. عرضوا على أكاني تسلم عقلها وتبقى واحدة منهم، وطبعا رفضت. أنا هعيش لغاية ما أشوفكم بتروحوا للجحيم واحد ورا التاني. النظام وعدها إن في المستقبل القريب هيبقى الحكم على جماعات مش بس أفراد، حتى لو شخص نقي ومجموعته اللي متحوط بيها حليكة السواد هيتحكم عليهم كلهم. العالم هيتحول مجزرة قتل وإزالة، واللي فتح الباب ده هي وكاموي. هو مات وهي اللي هتدفع ثمن قرارها. أكاني متخيلة ان بالقانون ده ممكن النظام يبقى صح ولو لمرة. ممكن الحكم الجماعي يجيب السلام والحرية، مش النظام هو اللي هيحدد مصير الناس، هم اللي هيحددوا ده بنفسهم. محدش يقدر يغير المستقبل غيرنا. وإلى هنا يا صديقي ينتهي القسم الثاني من سايكوباس. بس يا ترى هل فعلا النظام دلوقتي هيبقى عادل؟ هل القانون الجديد هيبقى منصف فعلا؟ ايه هو مصير كوغامي وكل ده كان مختفي فين وبيعمل ايه؟ أسئلة كتير والإجابات في الأقسام اللي جاية. انزل اخبط لايك كيرلي جمدان، وتذكر دوما أنه إن كان لنا بقاء فإلى اللقاء.